هاد الفيديو كيما راكم تشوفوا، مسكين jeune خدام على راسه، قاعد يعرق على قوت حياته والعائلة تاعه، يصدموا عليه زوج bouchers cagoulés باش يدي يخونوا له التليفون تاعه ويزيدوا يخونوا له la caisse اللي تعب عليها. صاروا هاد البني ادم اللي رانا عايشين معاهم كي دايرين، يا لطيف. خصنا هاد الناس، عبالكم، خصنا نديروا لهم حبس في الصحراء. كيما كل خطره راني ندير فيديو راني نقول لكم خصنا نديروا لهم حبس في الصحراء، وان شاء الله يقدروا يتعرفوا عليهم ويقضبوهم، parce que واحد اللي لابس الكحل normalement كلي وجهه يبان شويه، من بعد يعاود يروح كلي زعما ان شاء الله يقضبوهم. انا بالنسبة لي انا هاد الناس، عبالكم شاني متمني لهم؟ كي نقضبوهم نديروا لهم كيما la Chine، système تاع Big Brother. راكم شايفين كي يقضبوا خاين ولا واحد يدير des infractions كاع، شي يديروا له؟ يصوروه، يحطوه في وجه العامه، زعما هكا في الاخبار كاع الناس تشوفه، كلي يعرفوا هذاك البنادم كي داير. صح كلي والله لا عيب، اقسم بالله. رجال كيما هكا ما نقدروش نقولوا عليهم رجال دروك، ça y est كلي خرجوا من هذاك ال titre. حيوانات كيما هكا بهاد الصحة وكاع، لا ما يروحش يخدم ويعرق، لا يروح يحقر واحد وحده بسلاح باش يدي له la caisse تاعه وصوالح اللي خدمهم. لا والله لا bizarre، اقسم بالله. هذا الشعب، هذه الفئة تاع الشعب، خصنا نديروا لهم حبس كبير في الصحراء، يروحوا يديروا اعمال شاقه، يلاقوا يقعدوا يحفروا حتى يتلقوا اباره تاع البترول، تاع الغاز، بالك يتلقوا الماء. يعطوهم projet هكا، يصنعوا حفره كبيرة في الصحراء، يقول لهم خصنا نردوها بحر. خصنا نديروا لهم اعمال شاقه ولا نعطوهم بلاصة يعمروها بالرمله. بعد كي يكملوا نقول لهم هي هذيك الرملة عاودوا رفدوها، حطوها من هنا. كي يكملوا يعاودوا يرفدوها، يعاودوا يردوها في البلاصة الاولى. هذا ما يليق مع هذه الفئة تاع الناس. اقسم بالله خصنا ما تكونش شفقة مع هاد الناس كي يدخلوا في ال système تاع la justice. مع هذا ربي يجيب الخير. تهلاو في روحكم، سلام.